حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته. بحول الله وقوته. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية، أسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله وبالله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد